دابا الموتور الا مشى لمولاه هو اللي بيتحمل مسؤوليته. غنقول لكم علاش. هذا الشخص انتم شوفوا العملية كي غادية، موتور محطوط في وسط secteur، ال secteur مقطوع منه الحس، ما كاينش الغادي والجاي. الديور تا هما على ما تيبان ليا الصباح هذا موتور شوف فين محطوط. هاد الشخص اللي عطينا هاد الفرصة تهز هاد الموتور، خطا راه منا حنايا. يمشي موتور شو تنبلغوا رجال الشرطة اننا مشى لنا الموتور، ولكن الطريقة باش مشى راه 95% حنا اللي خاطئين فيها. ملي تحط موتور تتلوحو تتنساه في حتى كاميرا قابلتها مع الدار صافي، تنقول راه ربما تيتلتم، يكون كاسكيطه، يكون سميتو. الخطا اللي ديما تنطيحو فيه هو تيترتق، نسدوه من العنق نخليوه الصلاة راه مأمنو. انا لا، خطا كبير هذا. الموتور محطوط مسدود من العنق، عاود لي السلسلة من اللور باش نعرف بلي راه سد، تلقى ما تحل. الموتور حطيتو مشيت نسيتو، اش نتسنى؟ نتسنى اللي بغيتي يدي. هادشي راه مفروض منه، على الاقل نحل الدار ونطل مرة مره. غاديش نعطيه الفرصة تيتخبى وراه تخشى تحتو. رجال الامن من هذا المنبر مشكورين على المجهودات الجبارة اللي تيديروا، حتى حنا ما باقيش نعطيو الفرصة للناس اللي فيهم هذا الطبع هذا، عديمين الضمير. في الموتور باقي في الكريدي ويجي يهزوه ويبيعوه ب 10000 ولا 5000 ولا شوف شوف هو طبعو كي داير. هذا الفيديو حطيته على اساس وحق الله الا تيبقاو فيه شي ناس تيكون هو طريق المواصلات ديال هما، تيكون خدام بعيد وهذوك هو رجليه. هذا الشخص نيت اللي في الفيديو تيعاودوا بلا هذاك السيد بناي، هو جي خدام ب 3000 ولا 4000، مشى ليه موتور تاع 140000، 160000 حتى المليون، على خطا بسيط، حط موتوري في بلاصة امنه. السلطات تدخل الكاميرات الدروبه وسميتو، ديك الساعة راه بيكون شوية كاين بحال هادو راه كاينين في الوقت، ما تيتقطعش بحال هكا الى ان يرث الله الارض ومن فيها. ما خاطر حتى دولة كاين. الحمد لله على نعمه الامن والامان في بلادنا. تشوف الطريقة كيف ترتق ليه العنق بحال ديالو غادي به، ولهذا تنقولوا الله يهدي ما خلق. والناس حتى هما توعى اللي تيمشي لهم ديالو. نكون خرجتي وطليتي وهيبتي، ما غاديش يبقى تيتقومز عليه، تيمشي عليه وتيجي، غادي يعرف بلا محروس. كنتي داير ليه سلسلة من غير داك القفل اللي دار له من القدام، ما غاديش يمشي ليك. هاي ترتق تما وبيلقاو والسلسله تكون دوك السناس اللي تيتسمعوا الحديد. من الناس من هذا الفيديو يستافدوا، ومرة اخرى ما يطيحوش بحال كيف طاحوا في هذا الخطا هذا. والله يعوض اللي مشى ليه شي حاجه، الله يعوض، الله يعوض. تحية للناس من هذا المنبر، تحية لرجال الامن. اطفي.